بسم الله الرحمن الرحيم. أصدقائي وزملائي، أهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات مهدي موكا. النهاردة هنكمل مع بعض موضوع تجريد إهلاك الأصول الثابتة، وهناخد معانا النهاردة الحالة الخاصة وهي إهلاك الأصل الثابت المرتبط بالاستخدام. يلا بينا نبتدي. طبعا دي الخطوات الخاصة بإهلاك الأصل الثابت المرتبط بوحدات استخدام الأصل. طبعا انا سجل الاصل بيبقى عندي اول خطوه ان انا بفتح سجل الاصل، تاني خطوه بروح لتابة الاسيت يوسج، تالت خطوه بضغط على زرار نيو فام اسيت يوسج، وبعدين بدخل الوحدات المستخدمه وبعدين اجري الاهلاك بطريقه عاديه. يلا بينا نشوف الكلام ده مع بعض في السيستم. انا عندي الاصل الثابت اللي رقمه 8673 بيهلك بطريقة الاسيت لايف يوسج، وعدد وحدات الإهلاك بتاعته 48 وحدة. ولو جيت شفت في الديبريسيشن هيستوري بتاعه هلاقي تم إهلاك وحدات ليه في 31 أكتوبر 2021، ومفيش أي إهلاك تمله حتى نهاية فبراير، وأنا دلوقتي في مارس وعايز أدخله إهلاك بطريقة الاستخدام. فهروح لأفتح الريكورد بتاع الأصل زي ما هو قدامنا دلوقتي كده، ده ريكورد الأصل، وأروح لتابة أسيت يوسج. هلاقي إن أنا دخلت له إهلاك في 31 أكتوبر 2021 6 يونتس. فعشان أدخل اليونتس اللي أنا عايز أهلكها دلوقتي هضغط على زرار نيو فام أسيت يوسج. التاريخ اللي أنا عايز السيستم يحسب لي الإهلاك فيه هو 31 مارس 2021، وعدد الوحدات المستخدمة 6. والكومنت لو أنا عايز أكتب كومنت هكتبه إن الوحدات دي مرتبطة بلو مارشيه مارس 2022. بعد كده أضغط سيف. كده أنا عملت الجزء الأول، وهو إن أنا عرفت السيستم أنا عايز أهلك كام وحدة. يبقى أنا دلوقتي وصلت للخطوة رقم 4، ناقص لي الخطوة رقم 5، وهي إن أنا بجري الإهلاك للسبسيدري بتاعتي اللي جواها الأصل الثابت اللي أنا عرفت له الإهلاك بتاعه بطريقة الاستخدام دلوقتي. فهرجع للسيستم بتاعي. لو هنشوف مع بعض الديبريسيشن هيستوري هلاقي ان انا مفيش حاجه عندي مهلكه غير في اكتوبر 2021. لو رجعنا للاصل الثابت بتاعي، ده الاصل الثابت، الاسيت تايب بتاعه الاوبريشن برودكشن ايكويبمنت اند ماشينز. فانا دلوقتي عشان اجري الاهلاك هروح لفيكسد اسيتس، ترانزاكشنز، اسيت ديبريسيشن. السبسيدري بتاعتي اللي جواها الاصل دوت هي شركه 1204. طبعا انا بجري الاهلاك للفتره 31 مارس 2021، وبعدين هختار كل مجموعات الاصول وهلاحظ طبعا ان انا عندي هنا مجموعه الاصول اللي فيها الاصل الثابت اللي هو بيهلك بطريقه الاستخدام اللي هي الاوبريشن برودكشن ايكويبمنت، وهضغط على depreciate assets، اضغط على details، اضغط على refresh، وكده تم تجرية الإهلاك. لو رجعت للأصل الثابت بتاعي 8673 واروح لتابة الديبريشيشن هيستوري واضغط على زرار ديبريشيشن هيستوريز، هلاقي ان تم ادخال قيد الإهلاك بتاريخ 31 مارس 2022 بقيمة الوحدات اللي أنا طلبت من السيستم إنه يستهلكها. وبكده نكون اتعلمنا إزاي نجري الإهلاك للأصل الثابت بطريقة الوحدات المستخدمة. شكرا لكم، ونلتقي في حلقة قادمة إن شاء الله تعالى.